سلام بنات، فيديو جديد، نهار جديد. غنشارك معاكم رايب منزلي. هنايا في هاد الكميله هنا عندي ايترو الحليب وجوج دانون وجوج باكيات فاني. هنا غندير نص يترو يفيض ونص يترو غنخليه يخضر كما كتشوفوا في هذا الفيديو. انا شاركت معكم بزاف الرايب بحال هذا الشكل، ودابا غنعاود نشارك معكم ثاني الرايب. هذا الرايب منزلي على حقه وطريقه. ودابا نص يترو غنفيضو ونص يترو غنخليه بارد. غندير فيه هذوك جوج دانون وجوج فاني. ودابا درت هذاك نص يترو يفيض، وهذاك نص يترو اللي باقي عندي غنديرو فيه هاد الزلافه. ملي غنديرو فيه الزلافه غندير فيه جوج دانون وجوج فاني والسكر على حسب الذوق ديالكم، بغيتو حلو بغيتو ما بغيتوش حلو بزاف حيت هو كيجي زوين. ودابا غندير جوج باكيات ديال الفاني او وحده، جوج باكيات ديال الفاني في داك نص لتر الحليب خضر. وغندير هذوك جوج دانون ديال الفاني، نتوما تقدروا ديروا دانون اللي بغيتو. وانا درت الحليب يفيض، وغندير جوج معلقات او 3 معلقات ديال السكر. السكر بغيتو ديروا اكثر بغيتو ديروا قل. هنا عندي 3 المعالق ديال السكر او 4. ودابا غنزيد دوك جوج دانون، جوج دانون فاني غنديرهم مع داك نص لتر ديال الحليب ونص لتر الاخر كيفيض كما كتشوفوا في la vidéo. كتشوفوا هذا هو الرايب. انا عندي ايترو الحليب، نص لتر غنفيضو، نص لتر درتو يفيض، ونص لتر غندير فيه جوج دانون وكتزيدوا فيه السكر. وهاد الحليب نص لتر كتخلوه بارد ونص لتر الاخر كتخلوه يفيض، كيفيض مزيان. ودابا غندير جوج دانون مع نص لتر الحليب. وهذا الرايب كيجي على حقه وطريقه، ما تشبعوش منه. ودابا درت جوج دانون وغنحرك السكر مع الحليب مع جوج دانون مع جوج فاني مع 3 المعالق ديال السكر. بغيتو ديروا 4 ولا بغيتو ديروا 3، كيجي زوين ما حلو ما مسوس. كيجي هذا الرايب كيجي زوين ما تشبعوش منه. ودابا كنحرك هذاك دانون مع السكر مع فاني بلا فاض ليا الحليب اللي دايرة يفيض. نص لتر الحليب هو ايترو الحليب وكتفيضوا نص لتر تخلو نص لتر بارد. وهذا هو الرايب ديالنا كيجي زوين وما كتشبعوش منه. ودابا درت كنتسنى الحليب يفيض باش من يدفى نكبو على داك الحليب. كتشوفوا هذا هو الرايب ديالنا. ملي حركنا دانون جوج دانون مع نص لتر الحليب ومع 4 المعالق ديال السنيده او 3 المعالق اللي كيبغي الحلاوة كيزيد السكر. ودابا نص لتر الحليب كيفيض. ودابا كنحرك هذاك دانون مع الحليب والسكر وجوج باكيات ديال الفاني. وهاد الرايب كيجي زوين كيجي عاقد. وقلت علاش ما نشاركوش تاني معاكم هاد الرايب، كيجي على حقه وطريقه وما كتشبعوش منه. ودابا كنتسنى الحليب يفيض كما كتشوفوا، وملي كتيفيض كتسناو عليه حتى كيبرد. هذا هو الحليب ديالنا. دابا كنتسنى عليه حتى كيدفى، ماشي يبرد يدفى، باش ملي تجي لا تكبوه طاي تكبوه فايض وتحيدوا ليه هذيك الفراره ديالو. الا جيتو تكبوه سخون فوق هذاك الحليب ما كيصدقش. ودابا كنكب داك الحليب اللي فيضت. ملي دفا وصفيته من الفراره. ودابا غنخلطو وغنديروه في الكيسان. بغيتو ديروه في كوكوت، بغيتو ديروه في شي بيدو، في الكيسان كيجي زوين، وتا في البيدو كيجي زوين، ولكن في الكيسان كتكون واحد وكياخد كاس ديالو. ودابا ملي خلطت هذاك الحليب اللي فيضت ودانون، دابا غنديرهم في كويسات. كنعمر هذوك الكويسات، وملي غنعمر هذوك الكيسان غندير الماء طيب في الكوكوت. حتى كندير هذوك الكيسان نعمرهم هذاك. كما كتشوفوا غنعمر الكيسان بالريب، بهذا الخليط ديال الريب نعمرهم، وغنجيب الكوكوت ندير فيه الماء طيب. كديروا الماء طيب في الكوكوت وكديروا داك الكيسان وسط الكوكوت وكتغطوا عليهم حتى النهار الاخر. ودابا كنكمل هذيك الكمية ديال الكيسان نعمرهم، هي اللي كنديرهم في الكوكوت. وهذا الريب كيجي زوين. وتاني غنشارك معاكم الريب بالحامض. تاني الريب بالحامض كيجي زوين، كيجي بحال الكريمة. انا درت معاكم الريب العادي، والريب بالحامض هو كيجي زوين، بجوجهم كيجيو زوينين، ولكن ديال الحامض كيجي ديك الكريمة زوينة. وهذا ملي كملت هذا الخليط عمرت دوك الكويسات ديالنا، الكويسات ديولي، وغندير هاد الكيسان في الكوكوت كما كتشوفوا غنديرهم. دابا غنكمل هاد الكمية ديال الكيسان نعمرهم، وغنجيب الكوكوت باش نديرهم فيهم. هادو هما الرايب ديالنا، كيجي زوين ما كتشبعوش منه، وكيجي على حقه وطريقه. هادي الكوكوت غندير فيها هاد الكيسان ديال الريب، كندير كيسان. و déjà درت هنا المقرش يطيب، يطيب مزيان حتى كيطلق السبوله. ودابا غندير الكوكوت فيها الكيسان كما كتشوفوا. خفتوا منهم كما قلت لكم يطرطقوا، كديروا ليهم شي سربيته في القاع وتحطوا فوق منهم الكيسان، ولكن انا ما عمرو طرطقوا ليا، ولكن كيجي هذا الريب على حقه وطريقه. ودابا كندير هذوك الكيسان في الكوكوت كما كتشوفوا، كندير الكيسان في الكوكوت وكيجوني تبارك الله كيجوني كيسان ديال الريب ما نقولش لكم. ودابا غادي ندير كمل ديك الكمية ديال الكيسان نديرو في الكوكوت، وغنجيب الماء اللي طيبت كما كتشوفوا، غنجيب الماء ونكبو في الكوكوت، وكنسد على الكوكوت وكنخليه حتى النهار الاخر. النهار الاخر كنجبدهم كنديرهم في الثلاجة. هذا هو الريب ديالنا. ودابا غنجيب المقراش غنكب الماء في الكوكوت ملي طاب، وحاولوا ما تطيحوش شي نقطة في الحليب في داك الكويسات ديال الريب. الا مشات طاحت شي نقطة في ديك الكويسات تاع الريب، عرفوا الريب ما غاديش يصدق، حيت ما كيبقى يولي كلمة. ودابا جاني المقراش شوية صعيب، غنكب في البراد وغنكب بيه الماء كما كتشوفوا، غنكب الماء في الكوكوت، الماء طيب كما قلت لكم. حاولوا ما تطيحوا حتى شي نقطة في الكويسات تاع الريب. الا مشات تخوى لكم شي نقيطه في الكيسان كما كتشوفوا. دابا درت الكيسان، هذوك الكيسان تاع الرايب في الكوكوط، ودرت النص ديال الماء وباقي غنكمل الكمية ديال الماء، وغنغطي هاد الكيسان تاع الرايب غنغطيهم بالبلاستيك حتى نهار الاخر. صيبتو انا مع الليل وخليته حتى الصباح. وهذا الريب كيجي زوين، قلت علاش ما نشاركوش معاكم. هذا الريب كيجي زوين وما كتشبعوش منه، وقلت علاش ما نشاركوش معاكم هذا الريب. وتشوفوا هذا هو الريب ديالنا ملي درناه في الكوكوط ودرنا النص ديال الماء طيب. ودابا غادي نجيب كمية ديال الماء اللي غنزيدها في الكوكوط، وغادي نغطيه بالبلاستيك، بلاستيك ديال الكوزينة، بلاستيك الغذائي. وهنا كما كتشوفوا في هذا الفيديو درت الكويسات ديال الريب في الكوكوط. ودابا غنجيب كماله ديال الماء باش غنزيدها على دوك الكيسان. ودابا غنجيب بلاستيك غنغطي بيه هذوك الكيسان حتى الصباح. انا صيبته مع الليل وغادي نبيتو حتى الصباح. وهنايا كما كتشوفوا غنسد الكوكوط ونبيت هذا الريب حتى الصباح. وهذا هو قبل ما نديرو كما كتشوفوا قبل ما نديرو في الكوكوط. وهنايا ملي قبل ما نغطيه بالبلاستيك زدتو الماء كما كتشوفوا في الفيديو. جاني الماء قليل، خاص يغطي ليا، ماشي يغطي الكيسان بزاف، نص في الربع في الكيسان باش ما يطلعش هذاك الباخ يطلع الكيسان وخسر الريب. كما كتشوفوا انا غنغطيه بالبلاستيك وغنسد عليه في الكوكوط نهار الاخر، نهار الاخر. وهنايا انا نقصت كاس، ودابا نهار الاخر غنجبدو من صيبتو مع الليل. ودابا الصباح هذا هو الريب ديالنا كيجي عاقد. ودابا غنوريه معاكم وغندخلو تاني للثلاجه. هذا الريب كيجي على حقو طريقو، كيجي عاقد وما كتشبعوش منه. ودابا ملي صباح الحال جبت هذوك الكويسات من الكوكوط ديال الريب، ما نقولش لكم كيجي خاطر، كيجي على حقو طريقو. وهذا هو الريب ديالنا كيجي زوين. ودابا ملي وريتو لكم غندخلو للثلاجه، كيجي عاقد كيجي خاطر، كيجي بحال الريب اللي كنصيبو اللي كنشرو من المحلبات، كيجي على حقو طريقو. ودابا غندخلو للثلاجه ملي غيبرد تاني. ودابا دخلته مع الليل، دخلته مع الصباح، جبدته من الكوكوط ودخلته للثلاجه، ومع الليل جبدناه. ما نقولش لكم اكثر ملي كتدخلو للثلاجه كيجي على حقه وطريقه، كيجي خاطر وما تشبعوش منه. وهذا هو الريب ديالنا. ودابا غندوق معاكم واحد المعلقة، كيجي زوين وما تشبعوش منه. وهذا هو الريب ديالنا كيجي على حقه وطريقه، وكيجي خاطر وزوين. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسوناش ب subscribe و share و commentaire زوين. وهذا هو الريب ديالنا ملي جبدتو الصباح كما كتشوفوا ودرتو في الثلاجة. وقلت علاش ما نشاركش معكم هاد الرايب. هاد الرايب كيجي على حقه وطريقه، كيجي خاطر وما تشبعوش منه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوناش ب subscribe وال share و commentaire زوين وفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد الفيديوهات ديالي، وما تنسونيش ب subscribe.